شناوي بقول لك ايه. في حارس مرمى اهلاوي برضو زيك اهلاوي، بس بيلعب للاهلي في كرة اليد، حلو، اسمه حميد. يا ريت بعد كده تبقى تروح تحضر معاه التمرينات، علشان اللي بيحصل ده ما ينفعش تماما. حلقة بعنوان مسرحيتين، مسرحية في ماتش الاهلي ومسرحية في ماتش الزمالك. كالعادة معاكو محمد ناصر من كورة سبورة، واللي وصله الفيديو يا ريت يعمل لايك وشير وكومنت ويفيدنا بآرائه لو كان عنده أي رأي يشرفني. يلا بينا نبدأ. النهاردة كان في ماتشين المفروض ان هما مهمين جدا في سباق الدوري المصري. اولهم ماتش الاهلي وسيراميكا كليوباترا، اللي انتهى بفوز الاهلي بهدف لا شيء، بصنع امام عاشور لاشرف بن شرقي. والماتش التاني اللي كان الزمالك ضد بيراميدز، وبرضو الماتش اللي انتهى 1-0، برضو جون في الشوط الاول من تصليح عواد. احنا ما عندناش حراس مرمى مبدئيا كده، احنا ما عندناش حراس مرمى. لما حارس مرمى الاهلي وحارس مرمى الزمالك الاتنين يبقوا محتاجين يخشوا ناشئين حراس مرمى من اول وجديد، يبقى احنا كده ما عندناش حراس مرمى يا جماعه. طب احنا يا شناوي عارفين انه انت مع الشمس بتزغلل، فبتضرب معاك هوبا ايه، بتهوبا ايه على طول، وبتلاقي الكرة جايه من فوقيك في الجون، حلو. انما كمان لما الجو يبقى فيه شويه رمل يدخل في عينيك وتعمل كده وبتاع، وتخش وترجع وتروح تجيب الكرة والكرة اصلا لسه في الملعب، تروح ترجع ورا الجون والكرة اصلا لسه في الملعب. ايه يا شناوي ده؟ ايه يا شناوي؟ مفيش مستوى، والله مفيش مستوى. بقالنا سنة ونص جماهير الاهلي، او اكتر من سنة ونص جماهير الاهلي بتقول يا جماعة عندنا حارس مرمى تاني اسمه احمد شوبير. انا اسف، مصطفى شوبير. بقالنا سنتين بنقول كده. الراجل الراجل اللي بقى في العشرينات، الراجل يا جماعة لسه بيتحسب على الناشئ. مصطفى شوبير لسه بيتحسب على الناشئ. ليه؟ علشان ما بياخدش فرصة كويسة في الاهلي. الراجل لما خد فرصة كويسة اثبت انه حارس مرمى جامد. ليه ما نكملش نوقفه؟ ليه يا جماعة ما نوقفوش؟ ليه الراجل الشناوي ما يبقاش كابتن الفرقة وبتاع، ويبقى قاعد مشرفنا على الدكة عادي، يدي التعليمات ويدي باور للعيبة ويسخن اللعيبة في الماتش. انما اللي بيحصل ده ضحك، والله ده ضحك، مش حراسة مرمى دي. وبرضه نيجي الماتش الاهلي، باكين سيراميكا يضربوا باكين الاهلي بالشبشب، والله. يعني بوب وزلاكا الاتنين عملوا ماتش حلو جدا. انا لما الكرة بتبقى في رجليهم على طول بيجروا لقدام، على طول لقدام. انا نفسي في باكين في الاهلي كده من زمان قوي. ماشي، الباك الشمال علي معلول عندنا خلاص، بس للاسف واضح ان علي معلول خلاص مش في حسابات المدربين، واضح ان ده اخر سيزون ليه ومش هيكمل ومش في حسابات المدربين. انما ايه احمد نبيل كوكا ده يا جماعه، اللي دايما بيديك ايحاء انه لعيب جامد وبيبذل مجهود وبيجري كله في الفاضي، كله في الفاضي يا جماعه. ومنزل لي اكرم توفيق باك يمين. طب اكرم توفيق خلاص ماشي، واحنا مش واخدينه معانا كاس العالم للانديه، والراجل خلاص مضى ومحدش طايقه، والراجل ما بيخشش يجيب كرة صح. الراجل بيخش هيسيب اللي قدامه، بيخش على رجل اللعيب اللي قدامه. طب بينزل ليه؟ يعني نفسي افهم بينزل ليه، مش عارفين بينزل ليه. طيب مصطفى العش، الراجل اثبت نفسه بقاله كام ماتش انه مدافع جامد جدا، مش بياخد فرصة ليه؟ ما بياخدش فرصة ليه؟ هو احنا يا جماعة متفننين في اننا ندي فرص للعيبة اللي المفروض ما تشمش الملعب، ونقعد اللعيبة اللي المفروض تبقى اساسية؟ يعني واحد زي مصطفى العش ده النهاردة، ولا ادجار ديفيدز بتاع يوفنتوس، الواد بيخش يجيب الكرة من اي حد لولا كان زمان الاهلي ما كسبش حرفيا. انما اللي بيحصل ده غريب. السولية طلع الماتش اللي فات متضايق وزعلان، وقعد يهف وقعد ينفخ وقعد يعمل، وعماد النحاس راح عمل معاه لقطة حلوة وقلنا تمام وخلاص والدنيا بقت بيس. يجي الماتش ده ينزل، هو كده كده من ساعة ما عماد النحاس مسك وهو بينزله اساسي، بس بيطلع على الدقيقة 60 65 70 لما بيكون خلاص جاب اخره، لان عمرو السولية يا جماعة خلاص هو في اواخره، فلما بيكون جاب اخره في الماتش بيطلع. انما النهاردة عمرو السولية قاعد في الملعب بيعمل ايه؟ فين محمد مجدي قفشة؟ انت ليه بتلعب قدام
سيراميكا كليوباترا ليه بتلعب قدامهم دفاع؟ ليه نزلت تدافع قدامهم يا جماعه؟ ما احنا كنا نسينا خلاص الدفاع ده، ما احنا كنا نسينا بقالنا 3 ماتشات بنسين الدفاع ده اللي احنا كنا بنلعبه مع كولر. ليه رجعنا تاني للقصه دي؟ ليه القصه دي؟ يعني ايه قصه ان انت تنزل تدافع قدام سيراميكا؟ هل انت مثلا دي خطه يعني مؤقته للماتش ده؟ لو دي كده انا اقدر اتفهمها. يعني لو الاهلي نزل الماتشين الجايين اللي هم بتوع البنك الاهلي وفاركو بيهاجم علشان يكسب الماتش ويجيب اجوان، هتفهم ان الماتش ده مثلا النهارده دي كانت خطه كده عشان انت مثلا قاري علي ماهر مثلا، قافل له مفاتيح لعبه. ده اللي انا شفته الشوط الاول. يمكن الشوط الاول فعلا انت كنت قافل مفاتيح لعب، انت كنت ضاغط الملعب، انت كنت عامل ضغط عليهم بان اللعيب لما بيستلم بيلاقي 3 4 لعيبه بيتلموا حواليه وبتاع. يمكن يمكن ده التكتيك بتاع الماتش ده، انا اتفهم ده. انما لو احنا رجعنا نلعب بالدفاع تاني، ده انا مش هتفهمه. ليه؟ لان احنا خلاص بقى نسينا وفكتنا بقى من الحاجات دي، فكنا بقى من جو الدفاع ده. وخصوصا ان احنا شفنا احنا بيتمسخر بكرامتنا الارض في الدفاع ازاي، لانك انت ما عندكش باكات حتى بتدافع كويس. محمد هاني الى حد ما تمام، انما انت مش منزله حتى النهارده، معرفش هو مصاب ولا ايه. منزل اكرم توفيق هو ولا دافع ولا هاجم، الواد بيخش على رجل اللعيبه. ومنزل لي احمد نبيل كوكا ولا بيهاجم ولا بيدافع. بوتنشال لعيب كويس احمد نبيل كوكا ده بالنسبه لي، هيظل بوتنشال لعيب كويس، مش هيرتقي اللعيب كويس الا بقى لو هو غير من نفسه واثبت بقى نفسه وان هو بقى حاجه تانية. انما بالنسبه لي احمد نبيل كوكا ده بوتنشال لعيب كويس. والحمد لله الماتش عدى على خير وانت كسبت 1-0. وكويس ان برضو بن شرقي رجع يهدف تاني وكده. طبعا وسام ابو علي ما كانش في المستوى قوي النهارده، او يمكن عشان احنا اصلا ما لعبناش كره هجوميه. احنا لما بنلعب كره هجوميه وسام ابو علي بيسجل على طول، اما احنا اصلا ما لعبناش كره هجوميه، فغالبا هو مستوى وسام النهارده ما كانش حلو قوي عشان كده. وعدى الماتش على خير وكسبت 1-0 ولسه وايه ووسعت الفرق بينك طبعا وبين بيراميدز، كان مؤقتا قبل الزمالك وما بيراميدز ايه يبدا، في ماتش كان فقير فنيا، ماتش تكتيكي بس. طيب نيجي بقى ماتش بقى ايه، بيراميدز والزمالك او الزمالك وبيراميدز. عواد يا حبيبي، يا حبيبي، هي ايه دي؟ هي ايه البتاع اللي انت طلعت عملتها دي ايه؟ انت فكرتني بمحمد سعد في كازينو الفروتيكانا. ايه الباليه اللي انا بعمله ده؟ ايه يا عواد ده؟ دي حاجه، دي عدت وما دخلتش فيك جون، مع انك طلعت عملت الباليه المائي اللي انت عملته ده، ما تفهمش ليه. طيب ايه بقى دي؟ يعني ايه دي بتعمل فتله لحد ولا دي ايه؟ يعني انا عمري ما شفت حارس مرمى بيصد الكوره بيعمل كده. فاهم ايه؟ انت حارس هاندبول؟ طب حراس الهاندبول بيعملوا كده، ده مفهوم. ماشي، انت حارس هاندبول؟ انت حارس ايه؟ فهمني. ما هو انت يا عواد، يعني يا اخي استغفر الله العظيم، يعني انت عواد ما عدتش على ناشئين؟ انت عواد جيت لعبت كوره في الزمالك ما عدتش على ناشئين؟ ما عدتش خالص على ناشئين في حياتك؟ ما دربكش كابتن وانت عندك 15 16 سنه وعلمك اساسيات الصد ازاي؟ طب انا هقول لك على حاجه، لو انت بايعها، يعني لو انت الكرة دي بيعه لبيراميدز، دي طبعا هتبقى مهزله. حلو. ولو انت فعلا غلطت في الكرة دي، دي مهزله فوق المهزله، دي تبقى كارثه. دي تبقى كارثه يا عواد، مش مهزله. لان دي مش صدة تطلع من حارس مرمى فريق نادي الزمالك، اللي هو شئنا ام ابينا فريق كبير في مصر. حلو، دي مش صدة تطلع من حارس مرمى نادي الزمالك ابدا. ما هو انت والشناوي، انت ومحمد الشناوي متفقين علينا النهارده؟ ما تفهمونا طب يا جماعه. ما هو طب انت بعت الكره الاولانيه وطلعت وصلحتها لبتوع بيراميدز وبتاع، بتشاور ايه؟ فاكرها اوفسايد؟ يا عم ما انت شايف انها مش اوفسايد، انت بتشتغلنا يعني. ما انا مش فاهم، انت كده بتشتغلنا. ومحمد الشناوي التاني طالع ساب الكوره في الملعب والعرضيه اللي بتتلعب، وطالع راجع بيجري ورا الجون وطالع يجيب الكوره وفاكرها ضربه مرمى، ويتفاجئ يبص يلاقي الكوره لسه في الملعب. في ايه يا جماعه؟ في ايه يا جماعه؟ والله انا النهارده قاعد بتفرج على الماتشين، مسرحيتين. اه افتكرت وفي ماتش الاهلي الكاميرا تيجي على حسين الشحات وكريم ندفد، الاتنين واقفين عاملين كده وبيرغوا وبيبتسموا. تصدق بقول لك يا كريم، بقول لك يا كيمو، انا بص
في مطعم النهارده عايزين بقى نروح نضرب لنا عشوه حلوه كده، ايه، احتفالا بقى بالفوز وبتاع. ماشي يا حسين، تمام. يلا، ما هيفتكروني ندفد، ما انا اسمي كريم ندفد. ايه يا ابني ده، يا ابني تقل الدم ده انت وهو يا ابني. ايه يا ابني ده، انتوا لو واقفين في بلكونه بيتكم يا ابني مش هتقفوا الوقفه دي يا ابني. كوبايتين شاي، طب خربوشين شاي. طب كنت ندهت بقى على محمد شوقي يعمل لكم بقى خربوشين شاي وانتوا واقفين في البلكونه بقى تشربوه. في ايه يا جماعه؟ الماتشات النهارده كانت غريبه قوي، ما فيهاش كوره. فيها اي حاجه تانية غير الكوره؟ اتفرج، طلع لقطات بقى، مسرحيات، افلام، بيعه، تواطؤ، كل حاجه، قول زي ما انت عايز تقول. حاجه غريبه جدا. ادينا هنشوف بقى الماتشين الجايين اللي ناقصين من الدوري في الجولتين الاخرانيين، ونشوف هنعمل ايه. طبعا الاهلي عنده ماتشات الاتنين صعبين، فاركو والبنك الاهلي الاتنين ماتشين صعبين، فدينا هنشوف. يلا خلصنا كلامنا، نشوفكم بقى في حلقة جديدة من كورة سبورة. وكان معاكم محمد ناصر، وما تنسوش شير لايك كومنت، اللي يقول رأيه اهلا وسهلا بيه، احنا هنا فاتحين الاراء لأي حد عايز يقولها. اشوفكم مرة تانية يا جماعة، سلام.